أستاذ مأمون، الإعلام واللغة، نعم، من الظالم والمظلوم؟ بطبيعة الحال سيكون الإعلام لعدة أسباب. الإعلام في العصر الحاضر هو بمثابة اللسان الواصل إلى كل أذن. طبعا مع تعدد يعني هذا القول قيل أيام الصحافة، أن لغة الصحافة هي اللغة السيارة، وكانت تحدث خللا في لدى ماذا أقصد بالسيارة؟ السيارة هي المتنقلة، لأن لغة متنقلة ولغة تنتقل من كاتب إلى قارئ. ومع مر الزمن أخذ كثيرون من اللغويين يحذرون من أثر لغة الصحف على القراء. لماذا؟ الذي يكتب الخبر يبتكر طريقة لعرض هذا الخبر ربما تتجاوز حدود اللغة وتتجاوز حدود البنائية في الكلام. مع تطور الإعلام ووجود التلفاز ثم الفضائيات ثم الانفتاح الكبير، حضرتك مذيع، اللغة التي تتكلمها هي التي تصل إلى أذن كل إنسان ويتخذها مرجعا. الآن حين نتكلم بهذه الطريقة ربما يقول البعض ما هؤلاء الذين يتكلمون بما لا نعرف، في حين أننا نتكلم نفس الذي يتكلمون. الذي جاء من القمر. يعني نتكلم القمر ولا المريخ اللي تحب صلال المريخ لا تعرف. المهم يعني أنهم أتوا من بعيد. فهنا الحقيقة وقف الدكتور التويجري، الدكتور عبد العزيز التويجري، في الحقيقة له مقالات وله أبحاث رائعة في هذا المجال، وقد تبع فيها أستاذين جليلين، الأستاذ الدكتور عبد الصبور شاهين رحمة الله عليه والدكتور شوقي ضيف رحمة الله على الجميع. هؤلاء من الذين خافوا أشد الخوف على اللغة بسبب الإعلام ولغة السيارة. اللغة السيارة هذه مرحلة وانتهت بما يخص الصحافة في حين أنها تفشت الآن الحقيقة. وأتوقف هنا يعني على سبيل المثال، أنا أعاني مر المعاناة مع همزة الجرائد، الهمزة التي لا تعرف لها شكلا ولا طعما ولا لونا، يعني لأنه ضاق بها فرسمها ألفا لا همزت من فوق ولا همزت من تحت ولا تعرف إذا كانت للوصل أم للقطع. هذه واحدة، أنهم لا يستعملون حركات الشكل. وإذا أرسلت نصا مشكولا إلى الصحيفة نعم في الحقيقة. لكن أؤكد لك أن هناك من دفاعا عن إخوان الصحفيين، يعني هناك من يحرصون ترى على الجانب هذا أمانة. يعني أنا عملت في صحف كانت تدقق لغويا بشكل جدا جميل. يعني المشكلة في التدقيق، عندما يدقق عليه التدقيق يجعله يعني يصحح لك الصحيح عكسي. نعم هذه مصيبة. سبحان الله شر. يعني هنا إشكالية كبيرة. وأنا يعني بعض الصحف المتخصصة وبعض الصفحات الثقافية في بعض الصحف تراعي طبعا، يعني لا أجد المتسع من الوقت كي أسرد الأمثال الكثيرة، لكن نعم هذه الإعلام الشفهي ده، يعني نقف عند الإعلام الشفهي. نعم إذاعة وتلفزيون، لأنه يتكلم بما أن اللغة التحصيلية في الأصل شفهية. الرسالة يرسلها مرسل وهو الإعلامي ويستقبلها المستقبل وتحمل رسالة. الرسالة هذه تبنى باللغة. طبعا يعني الإعلاميون يعرفون أن كل رسالة يمكن أن يحدث لها تشويش. أولى مراحل التشويش تأتي من لغة المرسل، تأتي من لغة المرسل. وهنا وقف الدكتور التويجري بأن اللغة العربية عن طريق الإعلام حققت نموا لم يحقق في تاريخها من قبل، وانتشرت انتشارا عظيما لم يتحقق من قبل، ولكنها انحدرت في بنائيتها انحدارا لم يحدث لها من قبل. فاللغة انتشرت، ربما يتكلمها الكثيرون على صعيد الكم، ولكنها في مستوى الكيف الجودة. وأنا في الحقيقة هناك بعض المحطات لا نسميها اهتمت
باللغة الفصيحة الذكية، أنا أسميها ذكية. الفصيحة الذكية. ذكية لماذا؟ لماذا؟ لأنها استعملت أبسط مستويات الفصاحة، نعم. وهي الوسطية بعيدا عن التقعير وبعيدا عن اللفظ المستهجن. نعم، ارتفعت بمستوى العامية. يعني كان يسألني أحد أصدقائي ما رأيك في نزار قباني؟ قلت له هو أشعر شعراء عصره. قال لماذا؟ قلت له أنه ارتفع بمستوى لغة الشارع إلى الفصحى، والفصحى التعبيرية الراقصة. تمام؟ الراقصة. نعم يعني على اعتبار لا صحيح إيقاع عجيب. نعم. وتصوير جميل وإبداع يعني ما ينقضي العجب منه. صحيح. هذا المستوى من اللغة والذي كتبه نزار قباني والذي ألقاه نزار قباني هو يكاد يكون نفس المستوى الذي تستعمله بعض المحطات، وللأسف بعضها ليست محطات عربية، ولكنها تبنت المنهج وأسست لهذا المستوى من اللغة. صحيح. وفي المقابل بعض الأطفال الآن يتكلمون الفصيحة انعكاسا لوسيلة الإعلام، لكن الشريحة العظمى ولا أقول الكل من الإعلاميين أو من يواجهون الكاميرا تحديدا بعيدون عن هذه كارثة. عن الإعلام هناك مذيعين يبتعدون عن اللغة الفصحى. أنا بدي أخذ رأي فهد في مسألة الإعلام في نوعية الإعلام. يمكن هل الإعلام خدم أم أضر؟ لا، هو طبعا شوف، الإعلام خدم وبنفس الوقت أيضا يعني كان له أضرار على اللغة العربية. هذا يعتمد على ثقافة العامل في هذه الوسيلة، وبالذات الشخص الذي يتحدث. قبل قليل كنا نقول أن الله خلق للإنسان أذنين ولسان واحد. للأسف الآن لدينا ألسنة كثيرة، وربما قل عدد يعني السمع داخل السمع. أي يعني للأسف. فبالتالي يفترض بهذه الوسيلة التي يخاطب بها هذا الإعلامي هذا المجتمع، وهو مجتمع يعني هو يبقى مجتمع عربي أساسه اللغة العربية. أنا لا أطلب منه أن يتحدث باللغة العربية الفصيحة المقعرة والمعقدة وغير من ذلك، ولكن ليحافظ على لياقته في خطابه مع هذا المستمع أو هذا المتلقي عموما. هناك من يحاول أن يهرب من سطح اللغة لديه، من التسطيح الذي يعاني إلى العامية، من باب أن يعني يملأ الفراغات الموجودة لديه حتى في الكتابة أو حتى في القراءة، أن يخطئ في قراءة الكلمة بصورة صحيحة، أو لا يتقن التشكيل فيهرب إلى التسكين. هناك كلمة هذه الكلمة هذه كارثة. هذه لعبتنا. يعني هذه كارثة. يعني شوف، أنا هم يعني معك في الإعلام ونعاني من هذا الأمر. ولكن هناك أيضا دخلت أمور أخرى على الإعلام، وهي الدراما. الأعمال الدرامية للأسف في وقتنا الحالي أصبحت تساهم في هدم هذه اللغة العربية. أنا هنا أتساءل لوسائل الإعلام العربية والمؤسسات الإعلامية، أين تلك المسلسلات والبرامج التي كانت تهتم باللغة العربية؟ فعلا في الكويت أو دول الخليج كان هناك افتح يا سمسم. في الأخوة في الأردن كان هناك عندهم المناهل. في العراق كان هناك مدينة القواعد. كان هناك الكثير من البرامج التي كانت تحبب أيضا أبناء هذا المجتمع إلى مشاهدة هذا البرنامج. هناك الأعمال كانت مثمرة جدا ترى في الجيل اللي تابعها. الأعمال التاريخية كانت جدا مؤثرة، أفضل وسيلة لتلقين هذا الجيل جماليات اللغة العربية. يا أخي، أنا عندما أشاهد مسلسل يظهر فيه شخص مثل الحجاج ويبدأ في خطابه الإعلامي والسياسي بخطبة الكوفة الشهيرة، ويبدأ بهذه البلاغة، هو قائد عربي وظف الإعلام لبسط سطوته السياسية ولإيصال بيان رقم 1. والله بيان رقم 1. وهذا وعى إليها بعض الحكام أيضا هنا في هذه العصور، عصورنا الحديثة، كانوا دائما يهتمون بالبيان رقم 1 بأن يكون متقنا عربيا ومؤثرا، وكان دائما يختار لهذه المهمة من هو أفصحهم لإلقائها على المجتمع. إذا الإعلام يلعب دور خطير، ولكن من يتقن
هذه الوسيلة ويرسلها إلى المتلقي. الإعلام إذا كان قد أضاف إلى اللغة العربية فهو قد أخذ منها الكثير، وقد فسح المجال لما هو أدنى من اللغة العربية. لا نحاول أن نسيء إلى العامية، العامية هي تبقى لغة المجتمع، ولكن لنرتقي بها بما تهذب على الأقل يا أخي لغة الخطاب. دائما يقولون هناك في يعني عفوا عن الكلمة هناك انحطاط بالخطاب نتيجة لعدم الاهتمام بالطرح باللغة التي نحاول دائما، وهذا الأمر للأسف ساهم في أيضا الخطاب السياسي فعلا ساهم كثيرا في هذا الأمر، وهذا يعني خروج من مأزق أو مشكلة تلد مشكلة، وخروج من مأزق إلى مأزق أو من مشكلة إلى مشكلة. هذه نحاول إن شاء الله في الإطار السياسي نحيي النائب فيصل دويسان الذي يتكلم اللغة الفصحى والذي ينتقده الكثير لأنه يتحدث اللغة الفصحى. نحن نحييه أمانة. شوف أنا أقول لك يعني أيضا إضافة إلى يعني النائب الفاضل فيصل دويسان، يا أخي مباراة كرة قدم في الدوري المحلي هناك أنا مذيع أنا ما يحضرني اسمه يا أخي باللغة العربية اللي معاي يعني ينظرونه يقول لي يا اخي بالعاميه يقول قاعد تفلسف علينا، ما انت قاعد تتابع كاس العالم المعلق المغربي قاعد يعلق باللغه العربيه، المعلق المصري باللغه العربيه، المعلق حتى الخليجي. زين ليش شوفوا على الاقل يرتقي بمستوى الرياضه المحليه ولو على مستوى التعليق. هذا الاجمل هذا الاجمل. بس انا اقول لك في شغلات ما يقدر يعبر عنها بالطبقه صعبه. هي هذه اشكاليه اللغه العربيه احيانا هل تقف عند بوابه التكنولوجيا يعني بوابه